السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياك الله. شوف هذه ما شاء الله تبارك الله من النوادر جدا، ممكن كنت شفتها ما شاء الله. شوف نموتها الجديدة طالعة ما شاء الله تبارك الله، أوراقها قد إيه حجمها ما شاء الله تبارك الله عليها، تحسها كأنها مونستيرا، نفس شكل المونستيرا. ماني قادر ما شاء الله أصورها لأن حجمها كبير الله تبارك الله على حجم أوراقها. أنا عندي واحدة، ترى المعلومية هذه من النوادر، وأنا كمان أنا بصراحة لما جاتني نقلتها في تربة جديدة في حوض جديد، وما شاء الله تبارك الله شوف النمو الجديدة، لونها جميل. هذه اللي سموها الوايت نايت. طيب شوف أوراقها كيف شكلها، وساقها أسود، ما أعرف هل هي موجودة عندك أو لا، هنشوف الفرق بينها وبين الوايت برنسس. هذه الوايت برنسس شكل الورقة يختلف، الساق يختلف. هذه كذلك يسموها اللي هي الفليودندرون فان بان، ما شاء الله تبارك الله. شوف نموتها الجديدة، جذورها الهوائية بصراحة أنا مهملها في حاجات يعلم الله، يعني أنا ما أكون أبغى أبيعها، ولكن بسبب الإهمال وما في وقت هذا تحتاج إلى حوض بصراحة. وحجمها ما شاء الله تبارك الله، شوف قد إيه، برضو ما هتحصلها في السوق المحلي أبدا، ما أدري هل أنت تمتلكها أو لا. هذه كذلك ما شاء الله تبارك الله اللي هي البلاك برنسس، ما شاء الله تبارك الله. يعلم الله يا أخي، والله بتتعب هذه النباتات للأسف لأنها في أحواضها وبتجلس فترة طويلة فبتتعب، ولكن شوف نمواتها ما شاء الله تبارك الله جديدة. وأنا للأسف يعني إذا حبيت أنقلها لأحواض ما هعرضها للبيع لأنه الناس ما هتدفع سعرها مع الحوض. بالنسبة لي هذه ما شاء الله تبارك الله اللي هي الجمال كله، ما شاء الله تبارك الله. شوف حجمها، شوف أوراقها، شوف سيقانها، نمواتها الجديدة كلها. قلت لك المشكلة يبغى لها أحواض، وأنا عندي في البيت حتى أنا يعني من الله ما في المساحة الكافية ما شاء الله تبارك الله، من كتر ما أضبط في النباتات ونزلها عندي في البيت. في هذه كمان نوع من أنواع الفليودندرون النادر، ما أعرف هل أنت تمتلكها أو لا. هذه طبعا اللي هي بنت عم المكناز، هذه والفليودندرون السكند، هذه والفليودندرون برازيل، هي بنت عمهم يعني. وفي هذه كمان يسموها الجرين برنسس، جميلة جدا زي ما انت شايفها ما شاء الله تبارك الله، دائما انها في ازدحام هذه النبتة سبحان الله. جرين برنسس كذلك ما حتلاقيها بصراحة في السوق المحلي لانه ما حد يعرف بقيمتها. شوف الجذور الهوائية تبعها،